تداري هندا؟ سلام سلام كبرات عزرتنا لو ما عندك ما بخالي challenge متينا لنا تمساسلي بعدما يقطع نزن كنت تكيا ودا ديرين نيره بزعبه هاجرنا سي من كابلتي انت فلتن مالتي اقطع ارسيما سعرا لنا ارسيما خدان شلمنا نيرنا انت هنا جن عميسنا يعني نسالم تعميسا سلازنبرت بتاز بركمنا مسرت ما نسالم كدان كدينا لنا مالتي ثانك يو ስለተስተዋዓልኩም يا أنا ليت لكم الله سالم قاري مهنياتو سالهم كدان تخدينا مالتي برنعنا بدي مستبعالنا شرينا نيرنا لو ما عند دما بالزعبة علماء وجغرافيا حتى نيه منن كابكرتين تسعر مالتي عسر شو الشحطات قريبا كنا له شو من هذا داري عندهم تدلنا أو نايلومي تسعرت مالتي كتاي دوزت 10 يورو كاليت دوزت دما 10 يورو شلماني أجوه زندك كيف حفراني اوكي أقدم لما عندي أسمع قاري يا كنت تستين عن تريود لهم سبيتي ولا حزاب وزيالة نقدم قولت لكم الله عم بوعدلنا كنا نبالنا اوكي يعني لنا ثانك يو نجمر دم يا ممكن تجمر سالم سالم انا أرجو هاي تفرني بعدين تسعيرها رجع سعر لكي وزحت تفيزي من الأوهي كيف تحبيهم ماشي كاب حدا ساعة 10 شمرتي ثلاثة وتسلسته يا سالم قال وتسلسته مريسالة وتسلسته هذه على رسي كتما ناي فرانس من تبان باريس باريس يا زين يعني نيجر من يكون مريساتا لا باريس مريس كيا لاهي وتسلسته عادة لكن واحد وسكي وزبول جميلكي صبر جميع كلا سالم حاضر لكي أرسو قالي نباها ده فريق ده جوبنا نجرا مريتي درس صبرك 5 دقايق شايفينكي ها مراسي وزر حمشتا وزرا حمشة يا وزري حمشة مرز على اوكي أب عالم إتازنا أسد هاجر من تبهله ها موناكو لا باكستان سيتي ها مالتا باكستان سيتي لا باكستان سيتي يا تهتكي ليه مرو مالسي باكستان سيتي ماليساتا لا أرسو قالي صبون جميلكن هيدا غالكن حدا نتو لكن هذا حدا لكن اوكي نابغ يا ويزرت وتروح حمشة دي مرسى سامي من انا ني أسيما. يا. تروح حمشة اوكي وصل سنة حمشة انت مرسى انا لا عند مرسى جو بعدها بطري 4 مرسى الله قال لي اوكي اب عالم تزنوح فلك من يبهال ها فلك امازون لا فلك نايل ها فلك يانتاز لا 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 فلك نايل يا منو ملسي سالم من مليسات لا فلك نايل اي تخيل كنت قلت انا لك قلت مليسي قلت انا اي دقائق عن ساحجي صحيح دقاق اوكي ولا نهار كبير قلت مليسا قلت ها ارسو هذا وتروح هذا يا ازي على انا حكبر مرس ايكونات انت دقائق حد يعدلك انت دقائق اب عالم ببزح حزبك قدامك زخونة هاجر من تبهال هندي هندي يا تشاينا ده هندي هندي كي تعسي هندي يا ملو ملسي اب عالم اب ساعز ببزحي قدامي دلا هندي ككل تحيتين كلتين مليسنا لوا نفعت عليت 10 ما سدتا ناصر ولا اصبو درجه لهم صبح لنا تحاني منازل بلي وتركت 4 5 مليسنا لوا شدشة اي كنت راح هذا انت لا تمارس على شدشة كيلو كنت راح هذا انت لا كذا اوكي كنت شو تشتغل مرسى اب عالم التزعابي وقيانوس من يبهل هي انتاركتيك وقيانوس انتاركتيكا وقيانوس لا باسفيك وقيانوس هي هنداوي وقيانوس ما اركتيكا وقيانوس لا تاليتي لا باسفيك وقيانوس بكسنيا هي منو ملسي اوه ثلاثة حديدكي ثلاثة نطبخها لكي صحيح دقاقة صحيح دقاقهم أرسيما نبغى اسكا وتروح عندك تروح تشمل سكنة وتروح تشمل تمارس على
اوكي وتروح تقنع لا الله يا تروح وتروح انت قلت على وتروح انت مرات يا وتروح انت دما اوكي وتروح انت وتري كلت انتي اب عالم زعابي دسيت من يبهال مرتي اوكي هي ماداغاسكار لا جرينلاند هي نيو جيني لا جرينلاند ها جرينلاند لا جرينلاند يا زنيا يا عاو قبل انت تفراغ نصلي مولو منسي ارتيماون فايتا تلا سلسله لما انت نغوز ده الصغون سلسله تقول لك مالك كنرينا قال عينت ما تصدموا نكتلنا انت لا كرات عزبتنا سبسكرايب يترسعوا هم تريون دلهم كا منن كم سعر كي تودو خلص اوتا قمتكم صحافنا كومنت حسابكم كان قولنا نقاقه تالينا دما تقاقه لهم اذا خمسيلكم كم اذا حالف ارمنا نباهي نوايا يا يا اجوهم مرتي تبي عسرته وتروحون ده بي عسرت انا تركي عسرته هلته عسرت هذا فو سالم قال حاول تفرم صحابي لا لا فرح الله عسرت هذا لا لا اوه اسكبلي يا الله عسرت هذا مرت ايه ولا قال ايه ولا اوكي اجوهي برتعي له جن نسالم قال يتعامل من اللي خمس فلتا شي اجوهي كاب كلن كفتات عالم زنا است منيا خمسين شوعات كفتات عالم زنا است منيا شوعات كفتات عالم الوان استراليا مورو منسي اوه عم يشتغل لي استراليا اوه برضه صوت بابا صح جينا يتكلم كم يترهون لهم خاصة شوعات خفتات عالم تازنا ست في العالم استراليا مو منسي زياسي كنت كمان تحسب كنيرة زيادة انا تبغى كنيرة يا قطعتي هاي تزع يا أربعة حديثك أربعة من كلها هم بس إذا قالوا أوكي ثلاثة قلت لك الصفحة ثلاثة حد مرات أضري شعته وطرت شعته عشان مرات يا بلان ده حانيها قال أوكي أرسيما وطرت شعته مريت لا بس فحات ميرت أب عالم زعابية هاجر من تبقى هال رشا عاولكي روسيا روسيا يا قصنيا كان مثلا اثنين روسيا روسيا مولو منسي أب عالم ده زعابية هاجر روسيا إياه أوكي أربعة بأربعة لهم ما عاد غوزة أربعة حكم كنرينا أربعة تلف كنا له أي هو بس فعلا لا يطلع سالم ناهي قصدي عسرته هلته مالسكين نزل عسرة هلا كذا مني عسرته أربعة دول أفي عسرة أربعة سالم قلت عسرة أربعة مريض على مرتين أوكي كل مرة تروح حاله هاجر مبرا صحي تبهيلا تزوع هاجر تفلت هاجر مني هاجر مبرا صحي تا هاجر سي هاجر مبرا صحي تبهيلا تفلت هاجر سي مني قن مرتي ماشي هي تشاينا لا دو كوريا هي جابان ما تايلاند جابان جابان جابان. مولو منسي جابان أبي تايتها كنا طالع تايتها كنا قال نحكي له تحلم ترى سترى قال لي لا يكون أنا زي في لايك الفيديو يا أوكي نبيع عهد بنت حكي بقلت حمش أنا بقول لك يا أرسيما سالم بقى حمش أنا بي يا حمش لحديتك حمش أنا بقول لك سلسلني أرسيما أنا باغي مرسي وتروح شو منطقة قدري شو مونت يا أرسيما كم دري هذا فري هذا لا جبنونا لا لا فرحان كم زي حاول فري لا لا عزرا تفت رأيت لا قدر شو مونت كلها يا قدر شو مونت مرسي اوكي اوكي اب عالم تزنوح انباء من يبهل تردي كله يا. انباء مالت جو مالتي أيوة. زنوح انباء عالم ابي ارزاهم من كدلهم فلت اوكي مرز ها انباء كالمانجارو لا انباء البس ها انباء ايفرست ايفرست ها ايفرست انباء ايفرست ايفرست قصني هاي يا شو هاي يا مولو منسي انباء ايفرست فريد كان بحكي فريد كان شو رح نزل كانسي غير حسيبة بحكي انباء ايفرست ما يا يلم فهم حتى جاجا هاي يا ها مش نقول لك سلسله ستري فكر يا سبنا تتراتر اوكي اوكي نبغى قلت له عسرت حمشة وزري عسلت. عسلت حمشته وطلع عسلت حمشته يا ازدياون مرتها وطلع عسلت حمشته اوكي اب عالم بالصفحات مالتي اب عالم
اتزعابي ألاي من يبهال مرزي حراينا ها كالاي فيكتوريا لا كالاي سبورير ها كاسبيان بحري ما كالاي بايكل أجوهي كالأي كالإتي سمعني ها كالاي فيكتوريا لا كالاي سبورير ها كاسبيان بحري ما كالاي بايكل كاسبان هم؟ كاسبان تمرت أنا خلاص كاسبيان بحري يا بتسمعني خاصة كتاب موسي دحر دي فلوتكي اي فلوتكين وكم نقرأ كتاب تقاقين صبغ الله بقى بعد كاسبيان بحري سبوا كلهم سلام دايما منو هو كونفيدنس كاسبيان بحري ديتوني عم تقول تقاقين اي دقاقيت عبد الله هي منو مسرح كلها جن منو كونفيدنس جيركي تاكل إت مثلا تنحت أنا الناس أنا حكوس خليك تبدأ طيب هلا من دحر دي فلوتكي ها كتقاقي هاي تديا سلسلة تديا بالصنيحة مليساتا لا بزغونه كندينا تصنحكن ابينا شو دشنا تصنحكن ني حامشه شو دشنا تلاهي شو دشنا حدك شو دشنا تلاهي أوف قاعد أطلع السيما نيتر عنها يكون نقرأ تخلى كلي أي كعب انديمو نباهي عمسها اللي هذا حد حافظي يعني نزعلهم بونكو با ما ادحلنا انت هذا من ده ها بيزن نعمل ده نو ادم بلو كم زناتي نوتم سينجل مالتي عاد عرفتوا لكم نوتم بيج جنا ككند دكاي زي خلق ما والدما بون تستيكم قال تفطروا لكم ها مرحبا زحل لي دم يا اوكي نبي ده مش هو انا ما هذا وشو عتا وتروح عندي شو عتا ناصر وتر شو عته ارسي ما وتر شو عته مري صار له وتر شو عته اوكي مرزي ولا نورمال ها عجوهي وتر شو عته مري صار له ارسي ما ببزح هاجرات قدام درجة زحازت كفل العالم من هي مالت كابزن شو عته كفل العالم سي بزح هاجر زلوا كفل العالم من هي أفريقيا يا ركزني هاي مرو ملسي أبي تاي تخالكن أفريقيا عندي هاجر زلوا أفريقيا 54 4 يكون 54 4 مرو ملسي هاي تخالكن عارفو الله هذا شو شو نقولكن يا تكنت تلفن أنا أوه كسر حاجة يتعاملنا لنا يا نقاقت علينا دما خبرات عزتنا أرومنا مالتي اوكي اسكاوصلنا باخا وطهن دي الله قطري أخذت لاتكي عسى تعمل عسى شو قطري أخذت لاتكي قطري شو عتلة شو عتلة إلى شو ها إلى ناي قطري شو ما تركي هاي شو عتلك يا ولا قطري شو عتلة شو ما تنقول أنت مريسين خلي قطرة عسى تعمل عسى شو قطري أخذت عصرت هم شكوها بكنا تزي عسى حمشة تبايلة عسى شو شيء تبايلة عسى تروح عسى سلسلة لاتكي عسى تبعت تبايلة عسى تهطن عسى سستن قالوا عسى حدا عسى حدا عسى حدا خلا عصرت قلت لي يا هو عسى تهطن أربعة كم قلت لك عسى حدا لا عسى حدا عصرت السلسلة قبل عصرت السلسلة؟ عصرت حدا عسى حدا اوكي مرات يا قطع كل مرة بتفاقوا يا اتزبزح خفال امازون دور ابيناي هاجر يركب حطي تردي كلهم مراتي هي ارجنتينا لا بيرو هي برازيل ما كولومبيا برازيل برازيل Yeah. اوه منو مالسي برازيل قال لا أساسي يا جيم قليل كاي يكون شو عاد حالتكي شو عاد من يسكلها اوكي اسيا انا بخير ايزوش عايزوش قريبه هتبدا قطر خلطة كسري خلت قلالة شي قطر خلت مريض على أرسيما أكاد أنكام مرزي أتي أب عالم زعبية دسيت من يبهال هي مادagaskar لا غرينلاند هي نيو غيني غرينلاند يا شو ريان يا اوه منو مسكين أتي تخالك نايدا تجاجي يمسلني غرينلاند
هاي بحكي حان تليفون انا قلت له ما على شو عدت لهم لاست فاينالي من سعر سكا قمتكم صحابهم فريقنا لهم يعني يا. منذ ما نسيت تقدم واحد استسعر سكندري ممكن تعمل سواري تسري واو طعمتي عندنا طعنانا هبكي امين هبتياتنا عندنا طعنانا هبكي كذا الله تني تني حلوة آدم يتبين هذا قدم أسوقالين آدم بلت بلوك ما لابون نعمني نهار سليم أوه سالو قالين سلم هنا عطف أملاك حقسكي موت هذا كي تقاقي تتنقلي ماشي مرتي قطعهم يلا وتروح عندك عند الله نقرأ عسر شو عسر سلسل عسى شو عسى سلسلة كاب حادي حانت مرتي يوم هاي كلين فش. فكلين ناي لاستي ويا عسرت سلسلة بسرعة عسى سلسلة أبي بزي بندرة بصري عسى سلسلة أوكي مرتي شنو؟ اوكي مرس وتر عسى سلسته ناي مودا تحتو من برشامنيتي تكون دولا اب عالم اتزنوحي ناي مرت دوب امونغو ابينوت هاجر يركب زنوحي دوب مالتي مرسي هي روسيان تشاينا لامريكان كندا هي ارجنتينا تشيلن ما هندن باكستان أمريكان كندا مو مرسي حمشت شو تلاتي ناي بحكي ناي بحكي أوه ماي سالوا علي نفعتي شو ما انت مر ماليس كلام ودرا عسر شيء انا بهين من زي مسلك له ولا تقدر من الساعة منو تمامنا يا شو شو دي هاي عيسرا يرونا بسالم قصار هاي ثلاث مثل أنا ودي I'm sure يا اوكي اوكي عسر شو الشيء اقدم مرز يا وزي حتى لا اوكي حتى كدوم يا اب عالم بصفحات التزعابي بحري من يبهل هي ميديتريان بحري لا بحري فيليبينس هي كاربيان بحري ما قيح بحري فيليبينس بحري فيليبينس تتسافح بحري بحري ملو نسي واو هاي دخل كنن هجي شو ما انت شو ما انت لهن انت ده نقبر ما عاسة حمشة ما أرودس ولا حتى كلمة فلالي عشان فلالي كم يحشكم عسرا يرو أنا قدامي ده عاسة يرو عند هذا نخلتيات كم كنا سالا سجنا عاسة حمشة ويس حتى فلالي ها أنت حتى كنت ما كاتي فاد ملسة ها يا هاي تفرج جوهي إيش أوكي إتي زعابي إمبا ناي أفريقيا من يبان مبانتاي بقى جوا امبارح كنا قررنا هم أوصل كتاب صنع صنع أو صنيحة تمرجع صنيحة يا امبارح صح استوتا سمعي فلت أني أبزر ما عندي أبتري إمبا صبيعي يعني رشمة بابا مدوش ناي فلتن كاتفها بابا كنا نهنزي فلت أني سمعي فلت أني أنا سمعاني راح أنت ساعة خوينا أنت تنس أنت أي مرة تقدر نقرنا أنا قركني ني كان يحطو زي دي فلت أنا هاجون ف تمام فلت أنا ولا فطان ذا هاجون سمعاني فتنا راح أنت ساعة فلتين إمبا كلامنجارو كمان جاء كلامنجارو كلامنجارو تزال ها ملك هاري ولا تفلت كيف هذا؟ كان ده متى حتكني كحتى كلمة الشيء كان توسخ يا ها أوكي هان تحطه حتكن ولا منقوهن عن تحطه هاد حتى هان تحطه حتكن يا أمنا تستحنت التفت تزالي ما تحنت تفلت انت فلت تكلم التاسي إيش من ما كان قدامك حتت نعم أوكي إيش ليس ختمة ناي عدت عليه من تبهل أنت عارف تقول مع تنسي روما روما يا ويصدق يا ليس ختمة روما ده تمتك ناي ثاني حتى تسمعي ناي يكون ناي عدت عليه يعني ليه عاد آليان آيا أوكي سوق مكلك أرم خلد كحتى كين عارفة ليس ختمة ناي هولندي من تبهل أمستردام معنا جيز دمه أوكي. قليل أمو كحتى كني لا حال لا مالي دمه إيش
تالو قد لا قدده بزعبان هاجرنا حياتكم ولا بزعبة زاد نعلم عالم ده شكل دس لك اوكي نامن يجحتو انا باغي اوكي እሺ كحاتي انا ارسمها اب عالم كاتن شو عتقبتات عالم مالتي اتا زحلت زبردت في العالم من تبال انتاركتيكا انتاركتيكا يا اوكي ماي جاد اوكي مسالم كا سالم كاتفرك حاجي بهند زين هاي تفرجوا نورمالي سالم كاتو اوه حتى سالم حتى طبيعتك هو قطع زادي بركو حالي انت فلت ولا تربيو تفيك مش او تفيني كون كبيد حتو هي حتى كم كي تسعر فريه ده لا. حركه عميس كيا قال ما تعال لخيت ايوه الانكم بلاكان اوكي ريس ختمه تفلتا بابا نعاد انجليز ما انتبه عاد انجليز اه عاد ريس ختمه نعاد انجليز ما انتبه افيل تسبل يا دحر ديس فرد تاع اسرائيل نار سيما ابقى نعمل خلافه قلت في اسرائيل هيدا كل اسرائيل تين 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 ازي قليل ايه يا احمد صنحه اكسبيرنس بعدين لهندن مولو مرسي يس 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 اوي مو زعما ما فعل لي سينلن اوكي اوكي ولا خبد بلغ حتى كم مالتي وما حش هذا اما مفعل مغنياته ግን ማለት ነው ሓንቲ ቀላል ሓንቲ ከባድ ከይትር اوكي ያ كمي مفلتا فلتياتكن حنت حتى حتى دملستها እኽልቲ حنسنا لك دملستها اسرائيل خبا زي ملستها عاسه حمش انت حنحطه ያ حنت حتى ጽቦቲ اوكي كاب ليبيا مالتي وهاب ليبيا ያ نعا طاليان كسكر كلها بيناي بحر سكر انت بحرس انت تبعي سوا تقرنيا مالتي سمعي فلتنيا እንታይ ዝሶ اه هاي فوتونيهم توتالني فلتنيا ما كلاي بحري ይፈልጦና هاي فوتونيهم ባቀላይ ባሕሪ اوكي اتا حرايا كحاتكني دحن اما حنت حتو مالتي قلتي فاز ملستها اسرائيل هو ኦኬ اتا زنقست هاجر عنتو يملسنا نيركن ني عالمنا ابي تركب ኣብ ሮማ ኣብ ኢታሊ ايطالي ابيتال حرابينا ሮማ مولو ነጊረካ እኮ سلازي ارسيما عيسى شي بي له قال حتو خبيت كي حتى كنكا تتحالف ازياس ازي على له انك اسات يروح سالم بس عيال الله أنا ما أدري. انت فات ملست ከተማ ሃገር ነጊረካ يا ሃገር سيدي ምሳሌ ዕድል ይካ بحبو سكي بعد اسرائيل كاميرا غيكمون ندكاي ازي مسل نيرو اقاطم على 10 شهر حتى نحاسبكم لعليوها دي حاسبال من الباب كيف تعني لك اغلقني اكل يا طعم اكل اسرائيل انت تمام كم من عسل قرش توحبه اغلقي نخاليتي مرجع المجي استسعرت وهنا نغير يبوها منيرو يعني بجر ثاني رايوامو سالم او كاميرا غيكمون على الجغراف زندكاي قرب افطلو الون ده يبلن اكون صحافنا ابز مسد ما بخال تحسوا مساكم هنا نلومي بزي اهلنا سبسكرايب لايك كومنت ايترسعوا تشاو تشاو ادم بلغون لنا يا نيلنا باي باي تشاو